بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما يهرق فأصله يهرق بغير هاء من الإراقة وهو من الرباعي في الأصل فزيدت الهاء قبل الفاء على خلاف القياس فصار እንግዲህ ይሄ ቆይላ ተቆጥተስብል ነው እንደሚታወቀው ሱላሲና ከዛ በላይ ሲሆን ከሩባዒ ውጭ ያለው ኸማሲዩን ሱዳሲ አወሉ መፍተህ መሆን አለበት ነው ሐርፍ المضارع ومع ذلك ግን ኸማሲ ሆኖ እያለ ዶማ ሆነ አይደለም ወይ ኢሽካል ነው ለሱ ጀዋብ ነው ይሁሪቁ ለምን ተባለ ይሄ እኮ ኸማሲ ነው ሃየ ሊመልስም ፈሳሉ ይሁሪቁ ነበር ይሃው መጨመር غير معتبر ነው ማለት ነው كأنه رباعي ضم هنا قتل نعم فصار خماسيا بسبب الزائد ولا اعتبار إنما هو بالأصل والاعتبار إنما هو بالأصل فلم يوجد ضم حرف مضارعه في غير ما تقالوا هنا يوم يفلقنوا الذي كله تعال من مالتنا فلم يوجد ضم حرف المضارعه في غير رباعي قاعدته كلها مطبقنا ضم የሚደረግ حرف المضارع ማን ላይ ነው رباعي ላይ ብቻ ነው يوم أصليتنا ياهن جماري معتبرنا وتكسر حروف المضارعة كلها في بعد اللغة إذا كان ماده مكسور العين كما في بعد الثلاثي المجرد أو كان ماده مكسور الهمزة كما في الثلاثي وبعد الخماسي مكسور العين هنا مالت باب الثاني هنا مالت أدلني مكسور العين هنا مالت باب الثاني هنا مالت استي ضرب يضربون نبل من اللي تلونه حرف مضارع أن بكسره تدريبو تدريبو يدريبو ندريبو لهم حتى يدل كسرة حروف المضارعة على كسر العين الماضي أو همزة عند الزبلور حرف المضارع يكسر حتى يهن جمله لو بتنبت وين بتشكله يهم باب الساين يقولوا تنبت لهم يعمل كاتشهم كسر حرف مضارع مكتل يعني يوم نبله مثاله يعلم وتعلم أنت كونه يعلمك باب الربيع مثاله يعلم وتعلم وإعلم ونعلم في مكسر العين أكو شيء يالون دوم مكسر العين ما ديون يالون مضارع عدل أنا كو يدرب ملو مضارع نشتغل بساين ملو شيء يالون إذا كان ماضيه مكسور العين يكون إنكو مضارع علوي هنا باب السين ملو ماضي مكسور العين من هنا باب الربيع لين هذا عندي باب الربيع يكون علم يعلم دل علم يعلم بالتلو إذا كان ماضيه مكسور العين لا تقولوا من اللي هو النو في مكسر العين فإن ماضيها ألف بكسر العين الفعل لازم تقولوا شيخيو يالنت ምንድነው ማዲው መክሱር العين ከሆነ حرف المضارع او كسر ይደረጋል ማለት ማን እንዲያመለክት ነው የማዲው አይን መክሱር ነው እንዲያመለክት አሁን የዕለሙ ስትሉ ማን እንዲያመለክት ነው ዓሊም የነበረ መሆኑ እንደሚታወቀው የዕለሙ አይን ከሊሙ የማዲው ማን ነው ላሙ ነው የዕለሙ ስንል የዕለሙ ماضي عين الكلمة من لا مكون عين الكلمة لا مكون بالتالي عالم أنه ميلون يتوقع مضارع لا يلو يملك تعلم أنه ماضي لا يلون عين الكلمة وذكر نفسه إذا كان ماضيه مفعول العين كما في الثلاثي مجرد أو كان ماضيه مفعول همزتي كما في الثلاثي وبعد خماسي استهون ثلاثي منه استخرجنا لله أيوة استخرج حتى يدل كسرة حروف مضارعته على كسرة عين المادية وهمزته አሁን እንጦለቀ እንደቆነ አይደል ይንጦሊቁ ብትሉ እንጦለቀ እንደነበረ ለማሳየው ሀምዙ እንጦለቀ ነበር ለማለት ይስተخرج ብትሉ ይስተخرج ነበር ويستنصر አሁን ሚሳሉሁ ምን አሉ يعلم تعلم يعلم نعلم ሶስት አራት አይደል حرف مضارع አራት ቆናቸው አራቱም መጡ ሚሳሉ ምንድነው ማዲው መክሱር العين ሆነበት يعلم تعلم يعلم نعلم في مكسور العين فإن ماضيها علم بكسر العين الفعلي من اللي هو يستنصر
ኢስተንሲሩ ብለውና ሀምዝ ብለውና ቅድም ይስተንሲሩ تستنسر استنسر نستنسر في مكسور الحمزة يقدم في مكسور العين في المدينة يهون في مكسور الحمزة فإن مادها استنصر بكسر الحمزة وفي بعد اللغة لغة بني أسد مرحبا لا تكسر الياء فيما كان ماده مكسور العين أو مكسور الهمزة بل يكسر غير الياء كنا وسنا ينبر انت الزيولة ياء سكر اللو بميلو لي سكر كسرتي على الياء كيا وجالو بلويتنا سوستن مالتنا سوستن مالتنا إلا إذا كان بعدها ياء أخرى فحينئذ يكسر أهل هذه اللغة الياء أيضا أيوه ليلا ياء كاله مثلا مليونه يأسو لتقوى إحدى الياءين بالأخرى نحو يأسو ويجل فإنه على لغتهم فيما كان الفاء يجل يبخل يجل قدنو يبخل ما يعدل يبخل بنا يعدل خطو يبخلون يالو ግን ሁለት ያ መሆን ያለበት ስንል የይጀሉ ጥራን በሆታ ምክንያቱም የይخلሉ ብንል ሁለተኛው አይደለም ይሄ غلط ነው ሁለት ያ ብለን የለ لتقوى احدى الياءين بالاخرى ነው ማይተነከራሁ فانه على لغتين في مكان الفاء واو في غير يجل لكم واما يجل فعلى استثناء بالاخرى لا على ان كسرة الياء مطلقا فيما يكسر عينه في لغته فإنه لما تسقل الواو بعد الياء في يوجل ولو تيم قلب الفتحة كسرة لينقلب الواو ياء ويزول ذلك الثقل فلما صار الواو ياء وتقوى الياء بالياء كسروا الياء لأن كسر الياء مطلقا من لغتهم مثله هنا لأن كسر الياء نوكو ياء دوما كسر المطلقا مالتنا بعدها ياء أخرى قبات نور بعدها ياء أخرى قبات نور يزيد لا أمن اللبت من لا لأن كسرة الياء مطلقا من لغتهم لأن الكسرة الياء لأن أنتم لا لأن الكسرة الياء مطلقا من لغتهم لا نسكت أصلاً كونه يجينا لنا لغة بني أسر باتنا دين لغة بني أسر ነው እነሱ ናቸው ይሄን ነገር አይቻል ማለት እንጂ ጀማሂሩ العرب ያለው ምን ላይ ነው ጀማሂሩ العرب ያለው አራቶቹም ይከሰራሉ ማለት ላይ ነው እነዚህ ሰዎች ናቸው እነዚህ ሰዎች እነሱ ዘንድማ ሙጥለቀን መክሰኑ አንልም በርግጥ በዛ ማዕተባል ሊያስከደን ይችላል ንስኻው محقق هنا وأينت حروف المضارعة في المضارع دون سائر حروفه للدلالة على كثرة العين في الماضي جميل في الماضي هي تقول